ايوه، ركب ركب. ايوه، ليش تركب منك؟ ليش ركب؟ انت كلام ركب. ما في كلام، انا ما في شغل. تعال تعال، ركب هذا كرتون. والله مسكر هذا نفر، استغفر الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اريد تلفون رخيص، عندك؟ ايوه، موجود تليفون رخيص. شو عندك؟ خلينا نشوف. ولا هذا مال انت، اليوم في عرض. في عرض؟ شو العرض؟ شيل واحد تليفون، ثاني مجانا. بس خسارة عليك. انا بقى انا ما في فايده، خلي ولي. جيب. انسى. الف مبروك تليفون. تلفون واحد، وين الثاني مجانا؟ ثاني موجود، ثاني easy. تعال، هذا تليفون ارباب، هذا الثاني شيل مجانا، ما يريد انا هذا نفر. اتفاق تلفونين. لا ارباب، هذا نفر اسم ثاني هذا. لا، انا عباية. انت شيل هذا التليفون، ثاني شيل مجانا. ما يصير يا اخوي، انا اتفاق تلفونين انت أعطيت. انت معلوم هو ما في فايده، ما في مشكل، شيل ثالث مجانا، ثالث. روح يلا، سوا سوا مجانا، روح. احسن منك. يلا روح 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 منك، روح. اثنين هذا مجانا، شيل، ما في مشكلة. يلا. رابع.